السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كما كتشوفوا اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم واحد الكاطو اللي ما كنتش اولا نديرو حتى بديت كنديرو. قلت علاش ما نقتسموش معكم باش ديروه تنقول لوليداتكم غادي يعجب ليهم، تكونوا كديروا لولادي كيعجب ليهم فيه الالوان وفيه داكشي كيبغيو الاطفال. مره نفرحوهم هكا شي حاجه ديال الدار ما كاين ما احسن. رانا بديت هرست 4 ديال البيضات هنا، وغادي نضيف ليهم ساشي ديال الفاني. انا كندير نتوما المقادير انا كنقولها لكم. ساشي ديال الفاني على 4 ديال البيضات على كاس عنبه ديال السنيده. هاني عندي كاس كبير مرافق معبور كاس عنبه ديال السنيده، وهنا عندي كاس ديال زيت المائده ديال العنبه بطبيعه الحال، وخماره ديال الحلوه فيها 15 غرام، وعندي هنا 3 ديال الكؤوس صغار ديال اتاي ديال الفارين، وكاس ديال دانون ديال الفاني بنكهه الفاني. تقدروا ديروا اي نكهه بغيتو، هذا ما يخص العجين. وبالتزيين كنحتاج هاد الملونات الاصطناعيه والحبيبات الملونه ولا كونفيتور ديال الخوخ ولا ديال المشماش اللي عندكم. على بركه الله غادي نبدا. ما كتحتاجش شي خدمه غير بيت فيه. كنحركوا هاد السنيده مع الفاني ومع السكر سنيده والبيض. انا غادي ندير الزيت كاس، وندير دانون او الياغورت تمسم باي تمسيمه بغيتو. اللي بغيتو ديروه غير طبيعي ديالو حتى هو مزيان، وديروا المنسمات اللي كتبغيو. خلط حتى ينسجم ليا داك دانون ما يبقاش حبيبات. الريحه تطلع زوينه ديال الفاني. دانون فيه الفاني وحتى الساشي فيه الفاني، داك الساشي ديال التمسيمه. ندير 15 غرام ديال الخميره ديال الحلوه ونزيد عليها الطحين اي لا فارين. هنا معبورين. كيجي العجينه هكا خفيف شويه، ما خصوش يكون ثقيل بزاف باش تجينا الكيكه خفيفه. انا غنهز 4 ديال الجبانيات باش عندي 4 ديال اللوينات، وغندير نفس الكميه في كل جبانيه. المهم عندكم ميزانكم ديروا نفس الكميه.
ديال اللوينات. عندي هنا الاحمر، ندير شويه باش يجيني وردي، وفي الجبانيه الاخرى ندير شويه ديال الزرق. هذا مازال مسدود، ونحلو بشي حاجه شي موس. هذا كيعطي اللون فاقع بزاف، غندير غير شويه. والصفر حتى هو مازال مسدود، الصفر غيجيني شويه خفيف. وهنا الاخضر ندير غير شويه باش يجيني بحال البيستاش. وغنهز واحد الفرشيطه وغنحرك كل لون بوحدو. المهم نخلطهم باش ما نهزش وقت طويل ونرجع لكم. انا رجعت لكم بعد ما خلطت كل لون بوحدو. هذا الزرق، هذا الصفار، وهذا درتو بحال اللون ديال البيستاج خضر فاتح، وهذا الاحمر اللي درت بحال الغوز درتو فاتح حتى هو. وزيت واحد الليمون اللي دهنته بالزبده ودرت ليه لافارين. تقدروا ديروا الليمون اللي بغيتو اللي يعجب لكم. وغادي نبدا معلقه ديال الازرق، وغادي ندير معلقه ديال الصفر فوقو، ومعلقه ديال هاد الغوز، والخضر، ونعاود حتى تما غندير اللون زرق والصفر عفوا، والغوز. غنكمل بهذه الطريقه، تنكمل كاع هادو اللي عندي، هاد الكميه اللي عندي، ونرجع لكم من بعد ما كملت كاع الكميه ديال اللوينات اللي عندي. ها كيفاش كيجي، راه كيجي مائل شيئا ما عادي. الان غادي نهز واحد هكا كردان، وغادي نبقى نجي من الوسط للجنب وندور ونطلع حتى الوسط ونجي هكا حتى الجنب، وندور نمشي حتى الوسط ونمشي حتى الجنب ونرجع بلا ما نهز يدي، نبقى نمشي غير حتى الجنب ونرجع حتى الوسط. كيولي عندي هذا الشكل بحال ورده. غادي نقرب لكم الكاميرا مزيان باش تيولي هذا الشكل هذا. كيفاش كيبان لكم كاع اللوينات مخلطين. غنديه الفران واحد نص ساعه على حسب الفران ديالكم، نص ساعه 40 دقيقه، المهم على حسب اي فران، حتى ديروا فيه شي موس وجبدوه يكون نقي وصافي راه طيب. باش نكملوا ليه التزيين ديالو ان شاء الله نتلاقاو من بعد ما يطيب. من بعد ما طابت ليا الكيكه كما كتشوفوا رانا زينتها بشويه ديال الكونفيتور ديال المشماش اولا ديال الخوخ عفوا، تقدروا ديروا ديال المشماش بحال وزينتها بشي الحبيبات الملونه. تقدروا تخليوها غير هكاك عاديه، كتكون مزوقه اصلا هي من الفوق كما شفتوا باللوينات اللي مختلفه الالوان ديالها، وكتجي خفيفه واسفنجيه هكا. الوليدات الكوتي ولا الفطور هما مولفين بحالنا دوك الكيكات العاديين ديال الشوكولا والفاني. مي فاش كيشوفوا هاد اللوينات هكا مختلفين كيفرحوا، كتحليهم الشهيه باش ياكلوا لكم الكيكه ديال الدار. وهانتوما اللوينات كيتيجيو رائعين صراحه، وكيحلوا الشهيه باش ياكلوا الوليدات. ومره نختلفوا من الكيكات العاديه، وكتبقى لكم اللوينات اللي بغيتوا ديروا نتوما.
انا هاد اللوينات اللي متواجدين عندي في البيت. ابخي كل واحد يدير اللون اللي بغا، اللوينات اللي عجبوه. تقدري ديري غير 3 اللوينات الا بغيتي، ولا غير 2 لوينات، المهم كيبقى لكم الرغبه على حسب واحد. وحتى النكهات تقدروا تنكوها باش ما بغيتو بالفاني ولا بالبنان ولا بالفريز اللي بغيتو تنكوه بها. وإلا عجبتكم هاد الكيكه بطبيعه الحال راه كتستحق فريمون تجربوها لوليداتكم، وسهله. ما تنساوش اللايك والتعاليق ديالكم الزوينه بحالكم، والاشتراك اللي ما مشاركش في القناه، باش وتفعيل الجرس باش يجيك الجديد اللي كندير. وكما كتعرفوا على القناه ديالي كندير وصفات اللي هي سهله وناجحه 100%. ما كنعطيكم شي حاجه هكا عشوائيه، كنعطيكم شي حاجه اللي مجرباها في البيت ديالي وعجبتني وعجبت الاطفال ديالي، كنعطيها لكم حتى نتوما ديروها لوليداتكم وتعجبكم ان شاء الله. وكاين المزيد والمزيد من الوصفات. ما تنساوش اللايك ديالكم والاشتراك، والى فيديو قادم ان شاء الله.